يا اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. اليوم جينا للرحبه باش هكذا نشوفوا لقينا شي ذبيحة هكذا زويونه وديك الشيء، نشوفوا بعدا السوق واش طالع واش هابط، حيتاش كيخلعونا كلشي تيقول لك السوق طالع، واليوم جينا نشوفوا واش طالع ولا هابط ولا شنو داير. المهم جينا للرحبه ديال الرحبه ديال تيكي باش تيقول لكم bye bye. وسام تيقول لكم bye bye. يلا المهم هانتوما معانا نشوفوا. Bye bye وسام، bye bye. انا قال لك تا هو بيقول لكم bye bye. وهنا بنات بدات رحلة البحث عن خروف. المهم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الخير كاين، ما شاء الله كاينه ذبيحة زويونه. وبالنسبة لهاد الرحبه هذه البنات اللي غيسولوني فين جات، هذه هي اكبر رحبه في تيكيوين اللي كاينه في الطريق كروكو بارك. في البنات كروكو بارك الطريق ديالو كاينه فيه هاد الرحبه هذه. المهم ما شاء الله كاين ما شاء الله ذبيحة تعلم زويناتهم ياكو، ولكن les prix راه طالعين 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 البنات، طالعين بزاف. المهم البنات احنا مازال كنسولو زنوبه حتى هي مرافقاني. البنات والله الا بناتي الصدمة الصدمة الصدمة. البنات تلاقينا دابا واحد الخريف قلنا نسولو فيه شبه خروف ماشي خروف، شبه خروف البنات. قال لنا 60. ويلو البنات عرفتي راه صغير، راه شنو نقول لكم راه فيه واحد طويجينه واحدة اللي كاينه فيه والو، وقالنا 60 زعما لا حول البنات والله. طاجين بلا برقوق بلا زبيب، طاجين قالت لكم زين الطاجين بلا برقوق بلا زبيب. المهم حنا دابا كنكتشفوا المشوار فقط والله يتقط ما فيش حماده ريجيم. هذا هاد السلالة هذه احسن من ياك. وفوقينا وفوقينا. هانتوما البنات كيف ما كتلاحظوا ها هما هادو راه غزالين البنات، ولكن هنا الاثمنه كتراوح بين 98 100، اقل واحد 84 85. وهنا البنات جينا للرحبه ثانية حتى هي جينا نكتشفوها، هادي كاينه في قدام السوق الخميس اللي كاين في تيكيوين. حتى هنا البنات نفس الشيء، هنا حتى هو فيه ذبيحات زويونين هانتوما كيف ما كتشوفوا غزالين. كاين بزاف ديال الشماعيه في هذه الرحبه هذه، كاينين بزاف الذبيحات ديال الشماعيه حتى هما ما شاء الله حتى هما مزيانين، ولكن البنات زعما les prix بحال هذيك الرحبه الاولى بحال هذه الرحبه حتى هي les prix. هانتوما البنات شوفونا انا وزين مشينا، يلا حنا كنت نمشيو عاوتاني. وهنا البنات المهم شفنا جوج رحبات، ولكن مازال ما لقينا داكشي اللي بغينا. حيت البنات صراحة les prix طالعين بزاف، يعني دوك اللي مولفين كنشريو حنايا في كل عيد، في هذا العيد هذا راه دايرين 100، دايرين 99 96. المهم البنات بزاف، نهار واحد ضربي فيه حوالي ب 96 ولا 90. المهم انا كتبان لي انها بزاف بزاف. ايوا مهم حنا مازال نقلبوا تنشوفوا البحث، رحله البحث عن خروف، تنشوفوا شي حاجة اللي مناسبة واكيد غنشاركها معكم باذن الله. المهم كنتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، تكونوا نتوما استفدتوا خديتوا فكرة على السوق ديال اكادير شنو فيه. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لي like واشتركوا في القناة، ونتلاقاو انا وياكم في فيديو جديد. السلام عليكم.